المبهوت وهذا المبهوت. هذا الخبل علي. مو صوته يطلع مالتك، صوتك القبيح، تريد تسمع اصواتهم ويجي البومه. حكيتك على راسي، كل غلط ما بيه. إيه، انا ما ايش بيه ابو حيه؟ ايش بيه ابو حيه؟ ما بيه شيء، شبيه؟ او شيء. خلي هذا كيف ولا؟ إيه، هو هذا. ايه، واحد واحد. 18 راكب، هو هذا اجى شبيه؟ طنبوره. ها؟ لا. طنبوره يم البيت. ايه. القلايج مالته منتهيه، مو دبه ونص بالسلولي يصرف، مو لطغات ما له. قارطين تليفونك. لا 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 لا. لا، مال الضوء من هنا. مالك منتهي. اي والله. إيه. منتهي. آه. إيه والله منتهي. البودي مو زين. صحيح. إيه، البودي مالك منتهي. إيه، صحيح. بس انا اقول لك انت تنبعرق، يعني انت رقمك صدام. إيه. ابو رشم، تحب ابو حيه؟ لا، ما احبه، تاج على راسي بحيش، عندي غيره. ما طلع. انت ايش وقت تعرفه؟ انت ايش وقت تعرفه؟ انا اعرفه طبعا جاي. ايش وقت تعرف؟ تحبني؟ وين تحبني؟ وين شايف؟ ما تشوف، ما كان بالسوق. لا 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 لا، انا ما التقي بالسوق. بالسوق شايفك، ما ادري وين بالسوق، سوق العمار، ما ادري بسوق كبير. وين تشتغل؟ اني إيه. حماد بالسوق، انا علي مهدي حمودي. خوش مهنه حمال. إيه. عبالي مهندس بالطيران، حمال شيل قواني. هو شو تسوي؟ زين، كلش خوش بلد. ودي لعيالنا، شو تسوي؟ ها؟ خبز نطلعهم ودي لعيالنا، شو تسوي لاج؟ وذا العيال شلون؟ عمه راح صدام. راح ولا صدام بعد. ايش بيه صدام؟ لا تحكي عن صدام. اما حكى لي شو حكى لي. صدام اجت علي صحفيه امريكيه. والله. قالت له صدام يقولون انت تدخن جقاره اجنبيه. صح. قال لها احرقها بالعود العراقي. لا صدق، شنو؟ كيفك انت؟ لا صدق. ها؟ شنو وياك جاي؟ يعني شنو ذول جونا ذولا؟ شنو ذولا؟ يبيع دحين قال لك انا بالشؤون، يبيع لبلبي قال لك انا بالاستخبارات. صح ولا غلط؟ يا عمي كيفك انت؟ كان انضباط يطب للقراج ياخذ خاوه. ذاك الوقت غير؟ لا. والله مسلم. من كان هارون الرشيد من سم الكاظم. ويا احلى اصدقاء. يلا شو؟ خليك يمي. والله يا اخويا هي كلها طيحان حظ، ذاك الوقت وهذا الوقت كلها طيحان. لا لا، احنا بالنسبه لنا الكسبه انتهوا. كسب مع صدام. بدون بس سكينة لا، اخوان بدون كسب. تدخل على الدولة وهي عادي. ايه، بدون تدخل الدولة. الدولة. يا احلى اصدقائي ويا أحلى البنات. تبغيني، يلا كمل. انا حاكيك، انا اول صندة كلها جيبها، حتى هذا جيبها. كذب والله يا اخويا، هي الدنيا منتهيه. اي طبعا. باكر أقول عقب احنا لك، ميتين الدنيا ورايحين شنو؟ امريكا. أقول لك. ما تسمع عال حشاك بعد. ما احنا الاخره خسرانينها، خلينا نتمتع بالدنيا. صدق. عزت خابر احمد عبد الكريم السيف. والله مصدق. ايه، احنا الاخره خسرانينها. صحيح. خلينا نتمتع بالدنيا. نتمتع بالدنيا. شيلوا وين ما له تصير حشاك يجيب ولا- طش بيها، وين ها؟ ما تصير الدنيا طش بيها. أبها حشاك. مرض. والله محتاجك على راسي، والله كل صدق هالشيء. يلا انتهى الفيلم للهاي. ويا احلى اصدقائي. شكو ماكو ابو. هي. ابو حيم. بقول لك ابو آه. طفي. ما تصير بعدين الدنيا بعدين حشاك طش طفي. بيها. طبها مرض.